بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم. معاكم دكتور أحمد مهنا، أخصائي طب الأطفال وحديث الولادة. في البداية لو ما كنتوش اشتركتوا في القناة اشتركوا وفعلوا الجرس عشان يوصل الموضوع لأكبر عدد ممكن. إن شاء الله النهاردة هتكلم عن مشكلة كبيرة من المشاكل اللي تؤرق الكثير من الأسر، وهي الإمساك في الأطفال والرضع. مشكلة الإمساك من المشاكل المتعبة جدا جدا للطفل، واللي كمان علاجها بيكون مش سهل، خصوصا لو ما اتعالجتش بدري. لكن من حسن الظن الحمد لله ان حسن الحظ الحمد لله ان معظم اسباب الامساك في الاطفال بتكون مؤقتة، ونسبة قليلة 5% تقريبا بتكون عضوية وهي اللي بتحتاج تدخلات كبيرة. طيب الاول قبل ما نتكلم عن الامساك لازم نعرف شوية تعريفات مهمة. اول حاجة، ايه الطبيعي عشان اعرف منه الامساك؟ الطبيعي ان الطفل الاول في اول 24 ساعة بيمرر براز زيتي، احنا اللي بنسميه ميكونيوم، او براز لونه زيتي مميز واللزج. بعد ال 24 ساعة بيبدأ براز ويتحول للون الاصفر او البني الفاتح. بيعمل تقريبا من مرة ل8 مرات. يعني ايه من مرة ل8 مرات؟ يعني في طفل يبقى الطبيعي بتاعه مرة، وفي طفل الطبيعي بتاعه 8 مرات واكتر يرضع، وهو بيرضع يعمل براز. فده مفيش منه اي مشكلة طالما ده الطبيعي بتاعه. كمان في اطفال بتحزق. تحزيق مع براز طبيعي معناها ان ما عندناش مشكله، ده مش امساك. امتى يبقى في مشكله؟ لو التحزيق ده في الاخر كده يبكي ويعيط وبعدين يجي ينزل براز ينزله ناشف، احنا كده عندنا مشكله. عشان كمان نعرف الامساك ونعرف الطبيعي مش من الطبيعي، عملوا لنا زي تشارت او زي كارت كده نقدر نبص عليه يعرفنا نوع البراز بتاع ابني، وهل هو امساك شديد، اسهال، او طبيعي، او داخل على امساك، زي اللي ظاهر لنا دلوقتي على الشاشة. زي ما احنا شايفين هو متدرج من اول فوق خالص امساك شديد وامساك، وتحت خالص للاسهال والاسهال الشديد. كل نوع من دول بيعرفنا درجة الامساك اللي عند ابننا او الطبيعية. دي ممكن تبقى اسهل خصوصا وانت بتوري للدكتور وتعرفيه عشان بسهولة توصفي له، بدل يعني ما تصوري له البراز نفسه. ده بالنسبة للطبيعي. طيب دلوقتي عرفنا الطبيعي يعني ايه امساك. امساك يعني ابني 3 ايام بدون براز بس بيمرر غازات، يعني بمعنى تاني مرتين او اقل في الاسبوع، معناها ان ابني عنده امساك. والبراز ده غالبا ما بيكون ناشف، قطره كبير صلب، وبيبقى معاه صعوبة في الألم، صعوبة وألم عند التبرز. يعني الطفل بيتألم وهو بيتبرز من شدة صلابة البراز وكبر حجمه عن المستقيم وفتحة الشرج. يعني لو ابني مش بيعمل براز لمدة يومين لكنه بيمرر غازات وبطنه مش منتفخة، ده مش امساك. طيب لو المشكلة دي بقى اللي هي الامساك بالوصف اللي قلناه فضلت 8 اسابيع او اقل، يبقى اسمه امساك حديث recent onset constipation. لو فضلت لمدة 3 شهور او اكتر بيبقى chronic constipation، يعني امساك مزمن. والتعريفات دي مهمة لان هي اللي بيتبني عليها جزء كبير من العلاج. طيب ابني عنده امساك، ايه يعمل لابني امساك؟ وليه ابني يجيله وطفل تاني ما يجيلهوش؟ اسباب الامساك وانواعه في الاطفال بتختلف عندنا حسب حاجات كتير. اول حاجة قلنا في 5% اسباب عضوية زي مشاكل في القولون الطفل مولود بيها، الهيرشسبرانج ديزيز، وده اشهر سبب. مرض معين بيكون فيه مشكلة عند جزء معين من الامعاء بيسبب ان الطفل ده بيجمع قبل الجزء ده براز، فبيحصل بطنه بتنتفخ وممكن يرجع وما يبررش براز. ده مشكلة جراحية. كمان في الانسدادات المعوية لأسباب أخرى، كل ده لازم نستبعده قبل ما نقول إن هو من 95% التانيين اللي هي أسباب وظيفية. كده عرفنا الخطوط العريضة، إمساك وظيفي وإمساك عضوي. طيب هندخل لل 95%. ال 95% في فترات في عمر الطفل مشهورة هيجي فيها بإمساك. 3 فترات. أول فترة هي مرحلة ال6 شهور لما هبدأ ادخل اكل، ولما نبدا ادخل اكل صلب غالبا كتير من الامهات ممكن تنسى تدخل خضار وفواكه بكميات كبيره، تهتم انها تدي سريلاك وبتدي قمح ورز في صور مختلفه وبطاطس، وتنسى تدي خضار
وفواكه فريش بصورة كافية، بالتالي الطفل ما بياخدش الياف وبالتالي بيدخل في نوبات امساك. فمهم جدا ناخد بالنا من المرحلة دي. تاني مرحلة وهي مرحلة بداية تدريب اطفالنا على الحمام. وفي بداية تدريب الاطفال على الحمام لازم ناخد بالنا ان الاطفال مش كلها بتكون جاهزة في وقت واحد. في سن معين وعلامات معينة قلناها في فيديو اللي بنتكلم فيه عن التدريب على البوتي. قلنا ان في علامات لو موجودة بنعرف بيها ان ابني جاهز ابدأ معاها اعمل له عملية التدريب على البوتي. لو بدأناها بدري غالبا الطفل هيخاف، هيمسك نفسه، مش هيعمل حمام ومش هيعمل براز، وبالتالي هيجيله امساك، هيحاول يعمل براز لما يعوز، هيتألم، هيمسك نفسه بزيادة، وهكذا دخلناه في دايرة مفرغة احنا في غنى عنها. لو ده حصل نوقف التدريب على البوتي على الأقل شهر لشهرين وبعدين نرجع ندربه تاني. تالت حاجة ودي المهمة ودي اسمها الحصر. يعني ايه الحصر؟ يعني الطفل بيحصر نفسه بمعنى أصح أو بيمنع نفسه. بيمنع نفسه بإرادته. الأسباب بقى مختلفة. قرفان من الحمام مثلا، راح في مكان عام بره أو في النادي أو في مكان عند قرايبه أو في أي حتة وشاف حاجة قرف من الحمام فمش عايز يدخل. أو في سن المدرسة، وقت دخوله المدرسة وهو داخل المدرسة ومكان لسه جديد هايب المكان مستغربه، يمسك نفسه مش راضي يعمل. فمهم جدا ان احنا نسأل ولادنا عمل ولا لا لما يبقوا في مكان غريب، لان ممكن يمسك نفسه والمسكان النفس هينشف البراز، هيعمل له ألم لما يجي يعمل حمام، هيجي له الألم ده يمسك نفسه بزيادة ويدخل في نفس الدايرة المفرغة بتاعت الألم والبراز والحصر. يحصر نفسه، الألم يحصل برمساك، يتألم، يمسك نفسه، وهكذا دايرة مفرغة مش هنطلع منها، لازم ناخد بالنا منها. رابع حاجة تغيير الروتين. يعني ايه تغيير الروتين؟ في أطفال لما بنسافر أو نغير البيت جديد أو ناخدهم ونروح مكان تاني زي المصيف مثلا ما يرضاش يعمل، ما بيحبش يعمل تغيير روتينه، بيكسر عنده العادة، ما يحبش يعمل ويمسك نفسه. نبه على طفلك وتسأله. خامس حاجة حساسية الألبان، برضو من الأسباب الشائعة في الأعمار دي. سادس حاجة والحمد لله إن هي نادرة جدا، أمراض زي السيلياك أو حساسية القمح، وكمان نقص هرمون الغدة الدرقية، وده الدكتور اللي بيتابع معاه هو وظيفته إنه يستبعدها. كده عرفنا الأسباب الإمساك. إيه أعراض الإمساك؟ أعراض الإمساك ببساطة مهم جدا إن الأم تلاحظ إن ابنها عنده إمساك بدري. الطفل كان بيعمل مرة في اليوم أو مرتين في اليوم أو 8 في اليوم حسب الطبيعي بتاعه، ما بقاش بيعمل وعدى 3 أيام وهو ما بيعملش، ولو عمل بيعمل بالبوسة، ولو عملها بيكون براز جاف وصلب وقطره كبير، وأحيانا ينزل البراز عليه شريط أحمر معناه إن كمان حصل له شرخ شرجي منه. فما ينفعش إن أنا أوصل كمان للمرحلة دي، لازم أخد بالي بدري. كمان ممكن تلاحظ إن الطفل بسبب الألم بقى ياخد نفسه في جنب، يضم رجله على بعضها زي المقص، أو يتني نفسه من عند بطنه، أو يظهر على وشه علامات تغيير إن هو بيقاوم عشان ما يعملش براز. الوضع ده بنسميه وضع الموزة، البنانا بوزيشن، وده مميز جدا للأطفال في حالات الإمساك، خصوصا الإمساك الشديد المزمن أو الوظيفي. كمان من ضمن الحاجات اللي انت هتلاحظيها وشه تلاقيه احمر، وشه بيتغير، ملامح وشه غريبة، تبص في البراز تلاقي فيه دم في البراز غريبة ما كانش موجود، تبص في الغير الداخلي تلاقي سائل لزج في الملابس الداخلية ما كانش موجود او ما كانش بيعمله قبل كده، ودي علامة خطيرة معناه ان في كميات كبيرة محجوزة فيه وهو مش عارف يطلعها يا عيني. فده بيسرب كمان من حوالين الكميات دي سوائل اللزجة اللي هي ريحتها سيئة جدا، والطفل بقت ريحته سيئة جدا، واللي بيروح معاهم الحضانة او بيروح معاهم المدرسة بقوا بينفروا من ريحته، وهو كمان ما بقاش يحب يروح لان هم بقوا عارفين ان هو ريحته سيئة واحنا مش عارفين ان هو عنده امساك وبيعاني. دي الاعراض. طيب دي الاعراض اللي هي الشائعة، لكن في علامات اذا صاحبت وجود الامساك يبقى في مشكلة. اولها بتقابلنا بعد الولادة مباشرة، تأخر المرور البراز بعد الولادة 48 ساعة، أكتر من 48 ساعة، مشكلة جراحية على دكتور الجراحة فورا. طيب تاني مشكلة، لو ابني وهو بيعمل عمل براز فيه شريط دم على البراز معناه ان حصل شرخ شرجي. شرخ شرجي لازم الحقه واعالجه بدري عشان ما يضطرش يتحول لشرخ مزمن
ويحتاج جراحة. تالت حاجة لو في ترجيع وبطنه منتفخة، معناها لا قدر الله ان عندنا سدة جراحية. بعد كده عندنا علامات مزمنة. العلامات المزمنة دي بتدل على بعض الأمراض، ممكن نبقى نتكلم عنها في حلقة الإمساك المزمن إن شاء الله. كده نبقى وصلنا لآخر وأهم جزء من حلقتنا عن الإمساك في الأطفال والرضع، وهي علاج الإمساك عند الأطفال وعند الرضع. أهم خطوة في العلاج هي الصبر. الصبر لأن حالات الإمساك بتعوز علاج لفترات طويلة، ومش بتتعالج بسهولة بين يوم وليلة، وممكن تحتاج من أسابيع لشهور. نبدأ بأول خطوة. أول خطوة في علاج الإمساك هي لايف ستايل موديفيكيشن، يعني تعديل نمط الحياة. إزاي؟ طريقة أكل الطفل. الطفل لازم يأكل أكل فيه ألياف بقدر كافي، لازم على الأقل لتر مية في اليوم، وعلى الأقل الألياف من 15 ل 20 جرام ألياف في اليوم. والحاجات الغنية بالألياف كتير، من ضمنها الخوخ المجفف والتفاح والكمثرى والبرتقال، وياخده في صورة فريش مش عصير. العصير هيفقده أليافه، وبالتالي هيفقده الميزة اللي احنا عايزين نديهاله. كمان هنقلل من منتجات الألبان، لأن منتجات الألبان ممسكة هتسبب له إمساك، فما ينفعش. فلازم ناخد بالنا من أكل الطفل كويس جدا، سوائل كتير، خضار وفواكه كتير، منتجات ألبان أقل. نديله اللي هو محتاجه في اليوم، بس ما نزودش عن اللي هو محتاجه عشان خاطر ما يصعبش علينا مشكلة الإمساك. تاني حاجة في الأوقات اللي قلناها، لما هنغير البيت أو هنغير المكان أو هيروح يلعب في النادي، سؤال باستمرار: عملت يا حبيبي النهاردة ولا ما عملتش؟ علشان خاطر لو ما عملش نكشف الموضوع بدري، ونعوده انه يدخل يعمل في مواعيد ثابته، فيبقى ضامنين استمراريه عمله للبراز، ما يدخلش في مشكله هي في بدايتها كانت بسيطه وزادت. وقت تدريب الحمام، اختار الوقت المناسب بعد ما تكون العلامات المناسبه للتدريب على الحمام جاهزين بيها، وكمان يكون الطفل عنده استعداد ان هو يعمل حمام، واحنا ما نخوفوش وما نرتكبش اي اخطاء واحنا بنعلمه، زي ان احنا نعنفه او نزعل منه لو عملها معنا نفسه بالليل، او حصل اي حاجة او اتأخر في انه يعمل، او عملها في غيراته. ما نتعملش اي حاجة من دي نسبب له صدمة يمنع نفسه ويدخل في دوامة الامساك، ونبقى قاعدين بندور على ملينات وعلاج للامساك، وهو الحقيقة احنا المشكلة مش الطفل، المشكلة احنا كأهل اللي المشكلة فينا. لما هنبدأ نعوده، نبدأ نعالج الامساك، لازم نعود الطفل على مواعيد ثابته للحمام حتى لو مش محتاج يعمل، عشان نمرنه. طيب، رابع حاجه فينا هي بعد تعديل نظام الاكل، وبعد النصايح دي كلها، وبعد ما بدينا ننظم له مواعيده، مهمه جدا كلهم جنب بعض، مهم جدا. هنبدا ندي ملينات، ماشي، انا حد ملين عشان افضي معدته، لكن مش الاول اتاكد هو اصلا اللي جواه ده كتير لدرجه انه قافل الطريق ولا لا. فقبل خطوه الملين لازم اطمن انه مش محتاج فيكال ديس امباكشن، يعني افضي البراز اللي فيه. تغطيه البراز دي اما بحقنه شرجيه من تحت، او بدي ادويه زي الموفيكول والميراليكس من فوق. بعد ما ادي دي او دي، خلاص اتاكدت ان سلكه تمام، خلاص حدي بقى الملينات بتاعتي، سواء في صوره لبوس زي الجليسرين، او في صوره لاكتيلوز زي لاكتيلوز شراب، او في صوره نقط. والجرعات يا جماعه ما تتخضوش، يعني احيانا الجرعات في الملينات بتبقى كبيره وبتبقى على فترات طويله، وممكن نحتاج نعلي ونقلل فيها. فممكن ابدا معاك بجرعه واحتاج ازودها او احتاج اقللها، وممكن احتاج اسحبها على فتره طويله. فمفيش داعي للقلق والدكتور يكتب لي 5 فانا اروح اديله سنتي، وبقول بديله سنتي كل يوم وما بيصحاش. طب ما هيصحى ازاي؟ لازم اكون ماشي وملتزم بيها. تمام. يبقى احنا كده عرفنا العلاج عباره عن تعديل في الاكل، تعديل في السلوكيات وسلوكيات الطفل وسلوكياتنا احنا كمان، وتفريغ للامعاء والملينات، واهمهم وقبلهم كلهم الصبر ثم الصبر ثم الصبر. كده اتكلمنا عن الامساك بصوره عامه. ان شاء الله في فيديوهات تانية هتكلم عن الامساك الوظيفي، الامساك المزمن، وكمان على ازاي اضمن اعمل وجبه لابني غنيه بالالياف، وايه هي الالياف، ويعني ايه الياف اصلا، والاقيها فين، وازاي امنع بيها الامساك. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.